أسماء الحيوانات باللغة العربية: قط، قط، كلب، كلب، أرنب، أرنب، دجاجة، دجاجة، ديك، ديك، بقرة، بقرة، حمار، حمار، حصان، حصان، خروف، خروف، خنزير، خنزير، ماعز، ماعز، قطة، قطة، فأر، فأر، ثعلب، ثعلب، جمل، جمل، دب، دب، دب قطبي، دب قطبي، أسد، أسد، فيل، فيل، نمر، نمر، زرافة، زرافة، غزال، غزال، قرد، قرد، وحيد القرن، وحيد القرن. شكرا على المتابعة، ولا تنسى ضغط زر الإعجاب والتسجيل.